النهارده جبت لكم افضل طابعتين للاستخدام المنزلي او بصيغه تانية افضل طابعتين للاستخدام الدراسي، والطابعتين من الفئه السعريه المتوسطه. يلا بينا نعرف بقى اول طابعه معانا وهي الكانون اي ساينسز الام اف 113 دبليو. ولاول مره على قناه كانون بالعربي هنعرف مع بعض بمواصفات طابعه خارج منتجات كانون، وهي الطابعه الاتش بي الام 130 ان دبليو. وطبعا زي ما احنا عارفين ان طابعات كانون وطابعات اتش بي عاملين زي الاهلي والزمالك في مصر، ومن خلال حلقه النهارده هنعرف مع بعض مواصفات الطابعتين ومميزات الطابعتين وكمان عيوب الطابعتين وانهي طابعه افضل ما بينهم. كل ده هنعرفه مع بعض في حلقه النهارده بس بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنتكلم عن افضل طابعتين للاستخدام المنزلي او افضل طابعتين للاستخدام الدراسي. واول حاجه هنبدا بيها مواصفات الطابعتين. مبدئيا كده الطابعه الكانون الام اف 113 دبليو والطابعه الاتش بي الام 130 ان دبليو من الطابعات الليزر اللي بتشتغل بنظام الحبر البودره مش الحبر السائل، والطابعتين ابيض واسود فقط، مش متوفر فيهم الالوان. الطابعه الكانون 113 دبليو والطابعه الاتش بي ال 130 ان دبليو طابعات 3 في 1. يعني ايه 3 في 1؟ يعني 3 وظائف او 3 اجهزه في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. سرعه الطباعه والنسخ في الطابعه الكانون ام اف 113 دبليو 22 ورقه في الدقيقه. اما سرعه الطباعه والنسخ في الطابعه الاتش بي ال 130 ان دبليو ايضا 22 ورقه في الدقيقه. يوجد بالطابعه الكانون الام اف 113 دبليو حباره تكفي الى ما يقارب 1600 ورقه، ورقم الحباره 047. ويوجد في الطابعه الاتش بي ال 130 ان دبليو حباره تكفي الى ما يقارب 1600 ورقه، ورقم الحباره 17 اي. وعلى فكره حباره الطابعتين نفس الشكل بالظبط، الاختلاف الوحيد هما ارقام الاحبار. يعني الام اف 113 دبليو حبارتها 047 والاتش بي ال 130 ان دبليو حبارتها 17 اي. يوجد بالطابعه الكانون الام اف 113 دبليو خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي، يعني تقدر تطبع على اكتر من موبايل واكتر من لابتوب واكتر من تابلت من خلال خاصيه الراوتر الواي فاي. وكمان موجود في الطابعه الكانون مدخل ايثرنت او مدخل نتورك تقدر توصله بالراوتر عن طريق كابل لان، وتقدر تطبع على اكتر من جهاز كمبيوتر من خلال شبكه الراوتر او شبكه السيرفر. ويوجد بالطابعه الاتش بي ال 130 ان دبليو خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي، يعني تقدر تطبع على اكتر من موبايل واكتر من تابلت واكتر من لابتوب من خلال الراوتر الواي فاي. وكمان متوفر في الطابعه الاتش بي مدخل نتورك او مدخل ايثرنت تقدر توصله بالراوتر عن طريق كابل لان، وتقدر تطبع على اكتر من جهاز كمبيوتر من خلال شبكه الراوتر او شبكه السيرفر. يوجد في الطابعه الكانون الام اف 113 دبليو شاشه 5 سطر او شاشه 5 لاين ومدعمه للغه العربيه، وده هيسهل لك استخدام الطبعه بجميع وظائفها بكل سهوله. اما الطابعه الاتش بي الام 130 ان دبليو يوجد بها شاشه 2 سطر او 2 لاين ومدعمه ايضا باللغه العربيه، وده هيسهل لك استخدام الطبعه وجميع وظائفها بكل سهوله. والشاشه الموجوده في الطابعه الكانون ام اف 113 دبليو ثابته مش بتتحرك خالص. اما الطابعه الاتش بي ال 130 ان دبليو الشاشه متحركه. الطابعه الكانون ام اف 113 دبليو والطابعه الاتش بي الام 130 ان دبليو مدعمين لجميع اصدارات الويندوز وكمان مدعمين لجميع اصدارات الماك. حجم الطابعتين قريبين من بعض جدا وكمان نفس الوزن. وبكده عرفنا مع بعض مواصفات الطابعه الكانون الام اف 113 دبليو والطابعه الاتش بي الام 130 دبليو. تعالوا نعرف مع بعض مميزات الطابعتين. واول ميزه معانا ان سرعه الطابعتين في الطباعه والنسخ 22 ورقه في الدقيقه. ثاني ميزه معانا ان الحباره الموجوده في الطابعه الكانون والحباره الموجوده في الطابعه الاتش بي تكفي الى ما يقارب 1600 ورقه، والاثنين نفس التصميم نفس الشكل لكن الاختلاف فقط في الارقام. ثالث ميزه معانا ان الطابعتين 3 في 1. يعني ايه 3 في 1؟ يعني 3 وظائف او 3 خصائص في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. رابع ميزه معانا ان الطابعتين فيهم خاصيه طباعه من خلال الراوتر الواي فاي. خامس ميزه معانا ان الطابعتين فيهم مدخل النتورك او مدخل الايثرنت، ومن خلال المدخل ده هتقدر توصل الطبعه بالراوتر او بالسيرفر من خلال كابل لان، وتقدر تطبع على اكتر من جهاز كمبيوتر في وقت واحد من خلال شبكه الراوتر او شبكه السيرفر. سادس ميزه معانا ان الطابعتين ليزر اللي بيشتغلوا بنظام الحبر البودره، فبالتالي لو ركنت الطابعتين لفتره بدون ما تستخدمهم مش هيحصل لهم اي مشكله. سابع ميزه معانا ان الطابعتين مدعمين لجميع اصدارات الويندوز وكمان مدعمين لجميع اصدارات الماك. ثامن ميزه معانا ان الطابعتين متوفر فيهم شاشه، وده هيسهل
بيسهل لك استخدام الطابعه بجميع وظائفها بكل سهوله. تاسع ميزه معانا ان الطابعتين حجمهم متوسط مقابل وزنهم الخفيف. والميزه العاشره معانا ان الطابعتين عليهم ضمان 3 سنوات من تاريخ الشراء. وبكده خلصنا مواصفات الطابعتين، يلا بينا نعرف مع بعض عيوب الطابعتين. واول عيب معانا ان الطابعه الاتش بي الام 130 ان دبليو فيها شاشه 2 سطر متحركه، فبالتالي لو قعدت تحرك الشاشه مع المدى البعيد الشاشه ممكن تخرب او تبوظ. لكن الطابعه الكانون الام اف 113 دبليو شاشه 5 سطر ثابته وليست متحركه. تاني عيب معانا ان الطابعه الكانون الام اف 113 دبليو غير مرفق مع الطبعه الكابل اليو اس بي، والكابل اليو اس بي اللي هتقدر توصل بيه الطبعه من الكمبيوتر عشان تقدر تطبع من الكمبيوتر. لكن الطابعه الاتش بي الام 130 ان دبليو الكابل اليو اس بي مرفق مع الطبعه. وعلى فكره الكابل اليو اس بي ثمنه مش غالي. اما سعر الطوابع الكانون الام اف 113 دبليو والطوابع الاتش بي الام 130 ان دبليو سعرهم متقاربين جدا مع بعض. طب دلوقتي يا ابو حميد لو قدامك الطوابع الكانون الام اف 113 دبليو والطوابع الاتش بي الام 130 ان دبليو ولقيتهم بنفس السعر او سعرهم متقارب ما بين بعض، فهتختار انهي فيهم؟ انا واحد بحب كانون وبحب منتجات كانون، فبالتالي هشتري كانون. وغير كده ان الشاشه الموجوده في الام اف 113 دبليو اكبر من الشاشه اللي موجوده في الاتش بي ال 130 ان دبليو، وفي النقطه دي هي افضل من الاتش بي. غير ان انا بقلق من موضوع الشاشه المتحركه، الاتش بي فيها شاشه متحركه مع الوقت ممكن تبوظ، اما الكانون فهي ثابته. اما قطع الغيار اللي موجوده في الطابعتين نفس الصنع، ما فيهمش اختلاف غير في السكانر وشكل الطابعه من الخارج والمذر بورد. لكن وحده الباور ووحده الليزر وكمان السخان والبودي الداخلي للطابعتين وبكر السحب ما فيهمش اختلاف نهائي. طب دلوقتي انت ليه رشحت الطابعتين دول بالاخص؟ عشان حجمهم صغير وكمان سعرهم متوسط، والطابعتين دول متقاربين جدا في بعض، نفس السرعه نفس الاستخدام، ده حتى نفس الحباره. ودي كانت نهايه حلقه النهارده عن افضل طابعتين للاستخدام المنزلي او افضل طابعتين للاستخدام الدراسي من منتجات كانون واتش بي. اتمنى تكون نالت اعجب، اتمنى الموضوع يكون عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طابعات كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.